السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد في قناتكم حلويات تيمه. كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال وتكونوا كلكم بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم صابلي بالنوغا. النوغا اللي كنخدمها بدون فرن، النوغا اللي كتجي خطيره في المذاق ديالها، صدقوني واحد الصابلي اللي كيجي بنين بالنوغا اللي غادي نشارك معكم. كنتمنى تبعوا الفيديو حتى الاخير. الا عجبكم بارطاجوه مع الاهل والاحباب والاصدقاء ديالكم. وإلا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه ما تنساوش تشتركوا وفعلوا الجرس باش توصلوا بجميع حلويات تيمه. وغادي نبداو على بركه الله. غادي نطبع العجينه ديال الصابلي من بعد ما طلقتها او سرحتها. نتوما هنا غتخدموا باي عجينه كتنجح معكم. العجينه باش خدمت انايا هي العجينه اللي شاركت معكم في الفيديو السابق، غتلقاو الرابط ديالها في صندوق الوصف. هنا من بعد ما طبعت العجينه ديال الصابلي غادي نحط الصابلي فوق من الطاوه اللي كنفرش فيها السيلباط او الشبكه باش كنحصل على صابلي اللي كيجي مزوق وكيجي الشكل ديالو هائل. بالنسبه للشبكه غتلقاوها عند اللي كيبيعوا لوازم الحلويات، وكاينين المتابعات اللي سولوني على الشبكه واش كتدخل الفران. الشبكه كنحطوا عليها الصابلي وكندخلوه للفران كيطيب فوق من الشبكه باش كترشم الزواقه ديال الشبكه في الصابلي. وانتم كتشوفوا الطاوه ديالي من بعد ما عمرتها غندخل الصابلي للفران، غنطيبوه على عافيه مهيله. وإلا كان الفرن الكهربائي كطيبوه على 150 درجه. وغنمشيو باش نحضروا النوغا اللي غنزينوا بها الصابلي. غادي نحتاجوا ل 250 غرام ديال الحليب مجفف. هنا الحليب المجفف الا بغيتوا تحمروه كتحمروه في عافيه تكون مهيله، يعني كتشعلوا على المقيله كتوضعوا الحليب المجفف وكتبداو كتحركوا حتى كيتحمر. هو راه دغيا كيتحمر، غير ما تجهدوش عليه البوطه. وغادي نحتاجوا 50 غرام ديال زبده حيوانيه وتكون ممتازه. غنحتاجوا البيستاش. انا بالنسبه للبيستاش انا خديته وقطعته، يعني كل حبه كنقسمها على جوج. بالنسبه للبيستاش باش كنخدمو بالبيستاج اللي كيتباع منقي، وراه ما كيكونش محمر، كيكون خضر. من بعد ما كتجيبوه كتحمروه وكتقسموا كل حبه على جوج. ما تخدموش بالبيستاش اللي كيتباع محمر، هذاك راه كيكون مالح وما كيصلحش للحلويات. بالنسبه لهذا البيستاش غتلقاو عند اللي كيبيعوا لوازم الحلويات. وغادي نحتاجوا للوز. انا اللوز هنا ما حمرتوش، خديت كل حبه قسمتها على 6. وغنحتاجوا الكاس ديال العسل. وغادي نحتاجوا الكريمه ديال البيستاش. الكريمه ديال البيستاش خطيره في المذاق ديالها، صدقوني فيها واحد المذاق هائل وكتجي لذيذه في الصابلي. صافي هنا كما كتشوفوا معايا شعلت على المقيله وضعت الزبده، وغادي نخلي الزبده حتى تذوب مزيان. عاد غادي نضيف عليها باقي المكونات. صدقوني هاد النوغا كتجي لذيذه وسريعه وما كتحتاجش للفران، وإلا جربتوها ما غاديش تندموا عليها. يعني كتعرفوا الحليب المجفف باللي كنحمروه كنحصلوا على واحد المذاق اللي كيكون خطير وكيكون لذيذ. صافي هنا كما كتشوفوا معايا من بعد ما ذوبت الزبده كنضيف كاس ديال العسل. انا كما كتشوفوا عبرت بالكاس ديال العنبه. وغادي نضيف معلقه صغيره تكون عامره بالكريمه ديال البيستاش. هاد الكريمه غتخلي النوغا تجي خطيره وتجي هائله. صافي انا هنا غادي نحرك حتى كينسجموا لي المكونات كلهم مع بعضياتهم. عاد غادي نضيف الحليب المجفف. وهنا كتردوا البال البوطه او العافيه خصها تكون مهيله. يعني ملي تبغيو تضيفوا الحليب المجفف كتنقصوا العافيه، خصها تكون مهيله وكتبداو كتحركوا حتى كيتجمع عليكم الخليط وكتحصلوا على عجينه اللي كتكون متماسكه. يعني نتوما كتشوفوا معايا انا كنخلط وعافيه مهيله. انا هنا ما بغيتش نقطع من الفيديو، خليته باش تشوفوا. يعني الكميه اللي عطيتكم راها مضبوطه، يعني غتعبروا العبار او ديروا العبار اللي عطيتكم. يعني كاس ديال العنبه ديال العسل مع 250 غرام ديال الحليب مجفف و50 غرام ديال الزبده حيوانيه وتكون ممتازه. يعني كنبدا كنخلط انتم كتشوفوا قد ما انا كنخلط قد ما العجينه كتجمع ليا او الحليب المجفف كيتجمع ليا مع باقي المكونات. صافي هانتوما كتشوفوا هذا هو القوام ديال العجينه. غادي نخليها جانبا. وهنا الا كانت المقله سخونه حركوا الخليط ديالكم باش ما يتحرقش لكم الحليب المجفف من الاسفل. غادي نخلي المقيله جانبا وغادي نجيب سيليكون دي 027
وهو اللي غادي نخدم به. عندنا اللي ما عندكم السيليكون تقدروا تسرحوا الخليط ديالكم فوق من بلاستيك غذائي وغطبعوه بقطاع دائري، او لا غتقطعوه على حسب الاختيار ديالكم. انا الخليط كتخدموا به وهو سخون، ما كتخليوش حتى يبرد. صافي هنا كما كتشوفوا معايا كندير تقريبا في كل كره 14 غرام، كنكورها وكنحطها في السيليكون، كنقادها اولا كنبسطها بالاصبع ديالي. انا كتحاولوا تخدموا بالخليط وهو سخون. الا الخليط برد ليكم كتدفيوه اولا كتسخنوه في حمام مائي، يعني ما تاخذوش المقله اولا الخليط وتشعلوا عليه مباشره، ضروري كتسخنوه في حمام مائي باش كيتطلق. هو راه ملي كيبرد الخليط راه كيقصح. صافي هنا كما كتشوفوا من بعد ما عمرت السيليكون غادي نزينو مباشره بالبيستاش وباللوز. انا هنا كنزينو قبل ما يقصح ليا الخليط. هنا كما كتشوفوا كنحط البيستاش وكنحط اللوز بشكل عشوائي. انتم كتشوفوا، وانتم هنا راه كيبقى لكم الاختيار، تقدروا تخدموا بالبيستاش، تقدروا تخدموا بالنوازيط، بالكاجو اولا بالكاوكاو، وتقدروا تزينوا بالفواكه المعسلين. نتوما كيبقى لكم الاختيار، كتزينوا على حسب الرغبه ديالكم وعلى حسب اللي متوفر عندكم في البيت. وانتم هنا كتشوفوا راه كنخدم بسرعه قبل ما يقصح ليا الخليط. وهنا كما كتشوفوا معايا ملي كنوضع اولا كنحط البيستاش واللوز كنضغط عليهم مزيان باش كيتبتوا، اولا كنغرسهم في النوغه ديال الحليب. يعني نتوما كتشوفوا معايا كنخدم بسرعه قبل ما يبرد ليا الخليط. انا هنا غير غادي نزين النوغه، غادي ندخلها للمجمد مباشره وغادي نخليها ساعتين، غادي نخرجها وغنزولها من السيليكون. وهذا هو اللي زوين في النوغه ديال الحليب، هي كتوجد في وقت سريع وما كندخلوهاش للفران، نوغه بدون فرن. وهانتوما كتشوفوا النوغه ديالي من بعد ما دخلتها للمجمد خرجتها وغادي نزولها بكل سهوله. وهانتوما كتشوفوا معايا الشكل ديال النوغه، شكلها كيجي جميل وكيجي هائل. صافي هنا من بعد ما نزول النوغه من السيليكون غادي نمشيو باش نزينو بها الصابلي. وهذا هو الصابلي ديالي من بعد ما كملت الطياب ديالو. انتم كتشوفوه كيفاش كيجي صابلي ناجح من اول تجربه. صافي هنا كيف ما غتشاهدوا معايا غادي نلصق الصابلي بالكريمه ديال البيستاش. الكريمه ديال البيستاش بحال الكريمه ديال سبيكيلوس اللي كنت شاركت معكم في الفيديو اللي قبل من هذا، غتلقاو الرابط ديالو في صندوق الوصف. بالنسبه لهاد الكريمه ديال البيستاش غنحتاجوا ليها 100 غرام ديال كريم فريش، 100 غرام ديال كريمه البيستاش، و200 غرام ديال شوكولاط ابيض مقطع طريفات صغار. كنشعل على الكريمه غير كتغلى، كنحسب 5 ديال الدقائق، كنضيف عليها الشوكولاط وكنبدا كنحرك حتى كيذوب ليا الشوكولاط. كنطفي على الكريمه وخارج النار كنضيف 100 غرام ديال كريمه البيستاش، كنبدا كنحرك كنخليها حتى كتبرد، عاد كنلصق بها. وانتم هنا كتشوفوا الكريمه راه باقا دافيه وكتشوفوا القوام ديالها راه كتكون ثقيله وكتجي معلكه وكتخلي الصابلي يجي بنين ويجي خطير في المذاق ديالو. صافي هنا كما كتشوفوا معايا كناخذ الصابلي والجهه اللي فيها الزواقه ديال السيلبات هي اللي كتكون في الاسفل، وكنحط الكريمه على الجهه اللي كتكون عاديه. كنحط الصابلي ديالي وهانتوما كتشوفوا الصابلي كيفاش كيجي الشكل ديالو. وغنبقى غادا بنفس الطريقه، كناخذ الصابلي الجهه اللي فيها الزواقه هي اللي كتكون في الاسفل، والجهه العاديه هي اللي كنحط عليها الكريمه، وكنعاود كناخذ الصابلي ديالي كنقلبو الجهه اللي فيها الزواقه دائما هي اللي كتكون الفوق، والجهه العاديه هي اللي كتكون عليها الكريمه. صافي هنا غادي نلصق الصابلي ديالي كما كتشوفوا معايا بالكريمه ديال البيستاش. الكريمه ديال البيستاش راه بحال الكريمه ديال سبيكيلوس، اللي مختلف هما الكريمات، يعني كتخدموا بنفس الطريقه وبنفس المكونات، كتبدلوا غير الكريمه، كتخدموا على حسب الرغبه ديالكم وعلى حسب الاختيار ديالكم. صافي هنا كما كتشوفوا كنوضع القليل من الجليكوز باش غادي نثبت النوغه ديال الحليب. صافي هنا من بعد ما كنوضع الجليكوز كنحط النوغه ديالي فوق من الصابلي، وهذا هو الشكل ديال الصابلي كيف ما كتشاهدوا معايا. صابلي اللي جا اكثر من هائل، واخا نوصفوا لكم التنعيه الا ما جربتوهش ما غاديش تعرفوا اللذه ديالو والجماليه ديالو. صدقوني صابلي اللي جا اكثر من هائل، جا بنين وجا لذيذ بالكريمه ديال البيستاش وكذلك بالنوغه
ديال الحليب المجفف اللي جات اكثر من رائعه. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. الا عجبتكم بارطاجيوها مع الاهل والاحباب والاصدقاء ديالكم. ولا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه ما تنساوش تشتركوا وفعلوا الجرس باش توصلوا بجميع وصفات حلويات تيمه. ما تنساونيش في تعاليقكم الزوينين وكذلك بلي لايك. شكرا لكم على المشاهده، الى الوصفه القادمه بحول الله.